مساء الخير أحبائي غوالي، كيفكن؟ شو أخباركن؟ اليوم حبيت أروح على مول فينيسيا المساء وأشتري لعبودة جاكيت لأني عن جد ما عنده. وطلعنا أنا وسوسو وعبودة المساء وتمشينا على هالجو الحلو، المطر كان جو كتير حلو. وهلأ رح أورجيكن المول وكيف تمشينا. هو يبعد عن بيتنا كتير، يعني مسافة قريبة، يعني بشغلة 10 دقايق بنوصل له. وهون عم نتمشى بالشارع مشان نروح على المول، وراح أورجيكم الأجواء كتير حلوة، وخليكن معنا تابعونا للأخير مشان تشوفوا هالأجواء الحلوة. وهذا باب المول عن قرب. ماما هذا كيف هو؟ هاي المول، شوفوا هون سوسو عبودة، شوفوا وراي شي حلو. شوفوا هون مركز تجميل، وهون محل ألبسة. شوفوا هاي سفينة كمان هون عاملينها جديد بالمول، سفينة الصحراء هي اسمها. نصور عليها يا عالم كتير. شوفوا هون الشامبويات، لا هذا دوش، دوش جيل اسمه، كتير حلو، حقه 42 ليرة. راح اشتري الجوز، جوز الهند احسن. في اقنعة كتير من فوق، يبلش سعر الغالي، من تحت يصير سعر صغير. راح اختار هذا البودرة، هذا اسمه بوف بيولس. راح اختار اكشف لون، يعني انا بشرتي بيضة. هون منظف البشرة، غسول، هاي غسول للبشرة. هذا بينتين إيسو للحب، فونومين كريم، هذا فيه فيتامين سي. لا. وهدول مشان البشرة كريمات. مين يحطها؟ هذا حلو نوع المشط. هون المشط أنا أخذت هي. شو؟ اسرائيل. خليني أحكي هون. مترجم، عندي مترجم عبودة. هاي ليف للجسم، شي حلو. هاي ليفة. حتى هاي ليفة. ايه. يعني هي أغلى، هي أغلى، هي 33، هي 23. أنا أي طبت أنا. حتى هون في أنواع منظفات، هون جيف، هون كولينيت بينظف هدول الألمنيوم، وهي مشان جلاية فينيش، وهي جيف، جيفت كمان نوع. هاي مشان تلميع البلور، كاسات، مغاسل، هاي معطر. في كتير شغلات حلوة هون. تعمل هذا بلسم للشعر كتير حلو ناعم. هدول هن اخترتهم. تشكلات بيجي لا هيك اشتريت ومشيت. هون طلعنا، بعد ما طلعنا من محل جريتس، هلا رايحين على ماركت ليس ويكي. خليكن معنا. هو محل عطار هون، ما هو لازمني لسه والله اشتري منه شيء. هذا هو الماركة، لبس الأطفال. هون جينا على محل نشتري جواكيت، جاكيت لعبودة. رايحين ندور على جاكيت ده، خليكن معنا. Okay. نختار اللون ونرجع لكم. كمان هيك صوف تحته جواته. هلا رح نقيس عبودي. عبودي هون عبودي اشترينا له جاكيت، وان شاء الله هذا الجاكيت حلو يطلع يعجبه، لسه بنقيسه. هذا اشترينا له هالجاكيت لعبودي، هذا اختارين هذاك اللون الازرق، حسيناه كتير صغير عليه وضيق ضيق كتير، ما في يعني عياسه. هذا عياس عمر 10 11. يلا يا عبودي ان شاء الله بالهنا. وهون جينا على طرف للبنات. وهون كنت عم فرجيكن النهر وعم بقول لكم انه مصمم على الطريقة الإيطالية. هون كلها محلات مقابلية النهر، فهيك يعني مصممينه على الطريقة الإيطالية، إنه نهر لمدينة اسمها البندقية في إيطاليا. يعني جد شي حلو وروعة، يعني لو تشوفوه بالواقع لسه أحلى من الموبايل، وشي بياخد العقل ومنظر بجنن، وعن جد شي يعني بطير العقل. يعني هيك المي صوتها، الهدوء، الناس فيها كتير حلو، وأجواء كتير بتجنن، وأنا عجبتني. يعني كل ما أجي لهون بحب أتصور، ما بعرف ليش. وإذا عجبكن حبايبي هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا لي لايك ومتابعة واشتراك وكل شي، تفعيل يعني زر الجرس مشان يوصلكن كل شي جديد. وكمان قولوا لي شو بدكن كمان أعمل.